فيديو جديد ومقطع جديد. طبعا هذا المقطع الخاص الكل يعرفه. اللعبة المثال قديمة هي إذا تقولي بالتعليقات إذا تحبون أصور عليها أو لا. إذا تقولوا ما بصور عليها ما أصور عادي، وكتبولي تحدي أنا أسوي. أنتم كتبولي الجيش بالتعليقات وأنا أسوي من البيتزا للدعم بالتعاويذ من التجميل للزجاج. أنتم كتبولي وأنا أسوي التحدي. طبعا بس هذا من الشباب حبيبي جاي أصور مقطع باليوتيوب. تعالوا قريبا نشوفون مستهدفين اخواننا اللائق اسم قناتي اسم قناتي على اليوتيوب موسى سعد. راح أهدم طبعا شباب رجعنا لكم هسه راح أهجم ونشوف هل اكو واحد نقدر نتغلب عليه او لا. بس خلينا نشوف نت يعني لا ما راح اهجم. راح اقطع الفيديو واشوف له واحد او لا ما راح اقطع. ايد وياكم بالتساوي. هاي راح اهجم عليها 7 برق اطير هذا حلو. خلي ملك وملكة وفعل الخاصيات. خلي بربري أول شي وساحر إنه ذول الثمان تنانين هيك أطشرهم. طبعا عذرا عن الفواق، آسف على الأصوات الجاية تطلع إذا سمعوها أو لا. هذي لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة وزر التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد. وبنهاية الفيديو أنا أذكركم ما يخالف أنا آخذ النجمة واحدة مع كل الأسف راح أخذ نجمة واحدة عادي. تقدرون أصور فيس كام إذا تبون كتبولي بالتعليقات. إذا الفيس كام يحتاج لفلوس وأنا هسه بديت القناة جديد فاشتركوا بالقناة ولم فلوس واصور المعدات حتى اسوي فيس كام. وخذنا نجمة ثانية يمكن لا حرامات على ثانية. يلا نوصل حجم هادي ما عندنا شي ما عندنا شي بس شباب بس اقطع الفيديو ثواني اذا تسمحون. طبعا شباب رجعنا لكم. هسه راح احجم حجمة ثانية. اسف اني اقطع الفيديو كالساعة بس لين احكي ويا صاحبي قلت له باي راح اصور اكمل نوبة ما عندي شي. لا تنسون باللايك والاشتراك في القناة. طبعا اذا عندكم واحد بيعرف القناة وما شايف هيك قلوله خلي يشترك في القناة. اذا حبيتوا اشتركوا واذا ما حبيتوا عادي. تردون لعبة انزلها اكتبوا لي اياها بالتعليقات
وحلوة مو حلوة أنا أنزلها لكم، هذه ما عندي شي. يعني أنا أهم شي أستمتع، وباليوتيوب يجي قاعد شو أسوي، سويت قناة. إذا تردون بث مباشر قدام مكان هادي إنك الساعة جاي أقطع فيديو لين جاي يصير أصوات، وما أريد هذا الشي يصير. بث مباشر ما أريد قطعات، وهاي المشكلة. بس لا تخافون أسوي. شو تقولون، آخذ نجمة لو نجمتين؟ هسه اكتبوا بالتعليقات. بس لا تروحون تقدمون الفيديو وتكتبون تاخذ نجمة أو نجمتين، لا. يمكن أخذ بس نجمة. لا نجمتين. أخذنا نجمتين إن شاء الله. لا ما أعتقد. هسه نشوف بس يدمر البيت. لا ما أخذنا حرامة. طبعا نفس قبل شوية همي صار عندي هيك ليش ما أدري. هاي المشكلة. تردون سويتكم لو خيروك من أشتري كاميرا. أسوي لو خيروك أنا وجماعتي، أسوي تحديات، أسوي سباق بايسكلات هذا بالفايس كام يحتاج له كاميرا ولابتوب، يصير بالجهاز بس أصير رأيه مو واضح، وأنا أريد بالكاميرا. وإن شاء الله أشتري وأسوي. هسه مثل طبعا هسه راح أحكي لكم بالليلية بس أدرب جيش. لو تردون نروح اللعبة الثانية، يلا عاد نروح اللعبة الثانية. لو تردون نبقى بهاي كيفكم. لا خلنا نبقى بهاي. تردون أصوركم ماينكرافت، دريم ديكي ورا هذا الفيديو أصور عادي. طبعا هسه واحد حجم علي التحدي، خلينا نشوف شلون حجم علي. حجم منه شنو شوف بسرعة كمان ما أدري. أهجم هسه بالليلية. طبعا أريد كان اللاعب افترق مستوى 2، أنا القائد، حروب موجودة. هذا الكلان وتبرع موجود على عيني وراسي. هسه خلنا نهجم. هجمنا حلو، وقريته مو كلش بالصعوبة. عندي هذا البربري لما وجدتهم ودورة يجوهم فزعة، المكان كله غضب وبربري، فشي خرافي. وراح أخذنا بس نجمة واحدة ولا نجمتين ما كنت متوقع، بس يمكن نخسر الخصم ياخذ أكثر ما أدري. ولا ما بيها 3 نجوم. ما بيها كان هذا. لا تردون مقاطع مثلا ساعة عادة أسويكم. لو تردون مثلا ربع ساعة، 20 دقيقة، 40 دقيقة، هذه أسويلكم إياها. بس إني نحتاج الشحن يعني راح أقطع بالفيديو مو مثلا أصور مثلا ساعتين، يعني راح أقطع بالفيديو بين ما أنتظر الشحن وبين ما أرجع بالفيديو. وهاي يحتاج مسألة وقت، هي هاي المشكلة. خلنا نرجع مرة ثانية وشوف. ولا واحد قوي أقوى من ذاك بهواي.
شي الحلو بالقرية الليلية الشمعة الواحدة، عند الشمعة الواحدة 15 بربري، 15 بربري بشمعة واحدة، فشي خرافي. إذا عجبكم القناة حسب القناة اكتبوا اسمها بالتعليقات واشتركوا عليها، اللي يشترك علي وأنا اشترك له ورد له الدعم. انتم بس اكتبوا اسم قناتكم وأنا اشترك فيها، اشتركوا بقناتي العفو بقناتي وأنا اشترك بقناتكم. طبعا هذا الفيديو مو هو 10 دقائق، يعني بس ردت أصور على كلاش وأقول لكم لا تنسون اكتبولي بالتعليقات سوولي تحدي مال جيش، وتكتبولي اللعبة حلوة لو لا، إذا تريدون أصورها لو لا، ولا تنسون اللايك وزر الاشتراك والجرس، والسلام عليكم.